اللي واقف ثابت غير اللي اعصابه ثابت. تعالوا بقى نشوف دي بتقول ايه. دي اواخر الجيل الثاني هيابوزا 2019 1300 سي سي، من اواخر الجيل الثاني. الجيل الثالث نزل من اول موديل 2021. الموتوسيكل ده بيتصنف كهايبر بايك مش سوبر بايك. هايبر بايك بيبقى موتوسيكل اقوى اداء غير المعتاد، يعني انت لو بتتكلم في زد اكس 10 هوندا 1000 كل الموتوسيكل دي بتتصنف تحت سوبر بايك. لا، البوزا بيتصنف تحت هايبر بايك. معمول ثبات جامد جدا على الطريق مع السرعات العاليه، اداء قوي جدا. العزم بتاعه عشان هو 1300 سي سي مع السرعات العاليه، العزم معاك بيفضل قوي جدا. الهيابوزا تقيله وزنا، يعني هي 266 كيلو، بس الوزن ده بيديك ثبات مرعب على السرعات العاليه. يعني انت ممكن تبقى جايب بيه 300 وشويه وتحس ما تحسش بيه، وتحس اكنك جايب 100 150 200. مش زي الموتوسيكلات الثانيه لما بجيب 300 بحس الموتوسيكل بقى ايه خلاص، فاهم؟ لا، ده يا باشا معاك لو جايب ايه هتلاقيه سفينه ثابت على الارض. دي ميزته. الميزه الثانيه للموتوسيكل ده ان انا صعب جدا ريسنج عموما اقدر اسافر بيه، يعني الريسنج عموما قعدته صعبه. البوزا نسبيا سيكا، يعني لا انت تقدر تسافر بيها لان انت ما بتبقاش مايل زي الريسنج العادي عشان الحجم قاعده. بس يعني قصه حزينه. لا يا عم ده عايزه جيم دي. طيب الراجل ده معدل فيها ايه بقى؟ الراجل ده معدل فيها حاطط لها سلايدر، حاطط لها علبتين بلوكس. هي دي بتنزل بعلبتين، فانت ممكن تخليها علبه واحده وتقدر تركب علبتين تعديل، او تخلي علبه واحده بس ايه اللي متعدله. تانك بينزل ب 20 لتر 21 لتر 20 لتر التانك. الموتوسيكل من حلاوه السوزوكي عموما ان هو ما بيسخنش زي الموتوسيكلات الثانيه، يعني انت تلاقي الخليج كله جايب سوزوكي اكتر عشان هو في السخونيه بيبقى احسن بكتير من اي شركه ثانيه. تعالوا اسمعكم صوته. ماشيه 9000 ميل. الموتوسيكل لما بدوس بنزين صاحبه ما بيجريش بالموتوسيكل ده. الموتوسيكل من 2019 ماشي 9700 ميل، يعني لسه الموتوسيكل عايز يجري. وانا بدوس بنزين بحسه عايز الداس بيه، عايز الجري بيه، عايز يفوق من الاخر. معدل هنا مقابض رايقه. معدل حاطط هنا على الكتله بتاعت الباكم نواكل هيابوزا. تعديلات بتبقى تعديلات حلوه برضه. موتوسيكل تقدر برضه، يعني احلى حاجه في الموتوسيكل دوت انك تقدر تسافر بيه. يعني انا لو معايا بوزه لا انا اروح بيها اي حته، مش هقلق من القعده، مش هبقى متضايق من القعده، هلاقيها قاعده معايا كويسه، مش مايل قوي، قاعده كويسه. 1300 سي سي 197 حصان. تقدر تعدل فيها بقى، عايز تجيب لها كويك شيفتر من غير ما تمسك دبرياج تقبل التعديلات معاك. موتور البوزه بيقبل اكتر موتور واقوى موتور بيقبل تعديلات مواتير البوزه. طبعا البوزه انتشر في مصر جدا واحنا كشعب حبينا جدا، وحتى الجيل الثالث نزل كسرنا بالدنيا، ناس كتيره جدا جابت الجيل الثالث. فلا البوزه عملت نجاح كبير في مصر يعني. تقدر تجربها. انا ما كنتش بحبها في الاول الصراحه الا لما واحد صاحبي جابها ولقيت ناس كتير بتشكر فيها وموتوسيكل قوي جدا وحلو جدا واعتمادي. ده 2019 ماشي 9000 ميل، معروض في فرع ال90. تقدروا تنورونا وتشرفونا في اي وقت. السلام عليكم. Dare to dominate.